السيد vrai قبيح و vrai ما غاديش يراطيكم. انا جيت عندك باش نعاونك في وجهك الشيبانيه تاعك صاحبي، ماشي باش ندمرك. Trois appels ما ردتش، هذه رجع ربي يكون خير ان شاء الله. والله العظيم لا حول ولا قوة الا بالله. الو. الحمد لله. الو ميمتي، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ولدي كي صرالك ميمتي؟ من الساعة رانا نعيط لك، تهولت عليك. يا ولدي اسمح لي، دخلت داتني عيني كنت عند الطبيب. اي اش قال لك الطبيب؟ شا يقول لي يا ولدي؟ قال لك يليق لك une opération تاع 300 مليون. وصعيبه هذه l'opération؟ واه يا ولدي صعيبة صعيبة l'opération. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وين قال لك ديري هذه؟ قال لك en urgence، en urgence هاد l'opération. استغفر الله العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. واه ميمتي ما تخميش، دوك شوف انا كي ندير. كيف ما نخممش يا ولدي وانتم في بلاد الغربة، لا كاعات لا زوج لا خدمة لا والو. ما نخممش يا ولدي، كيف ما نخممش؟ من غادي تجيبو؟ معليش ربي كبير. ربي معاكم. شا غادي نقول لك ولدي؟ ربي معاكم، ربي معاكم. وانت ما خصك والو؟ لا ما خصني غير وجوهكم يا ولدي. صحيت ولدي. هيا صح ميمتي، هاني essentiel راني في الخدمة، بعد نعيط لك. هيا تربح ولدي، الله يعاونك تربح. صح، السلام عليكم. نخسر مالي وصحتي وياها، نسمح ما في حالي وياها، يصرى اللي يصرالي وياها، يما ما تروح من بالي وياها. نخسر مالي وصحتي وياها، نسمح من في حالي وياها، يصرى. السلام عليكم كريم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ça va خويا؟ الحمد لله. كريم الله يرحم لك الوالدين خويا، خاصني دراهم urgent، الوالدة تاعي راهي مريضة. اش راح نقول لك، ربي يشافيها ان شاء الله، ربي يعافيها. Pour l'instant انا ما عنديش، راك تشوف كاع الوطا راهم كلهم bloqués لهنايا باش ولا واحدة خرجت، donc كش ما يكون ان شاء الله راني نخلصك. بصح كريم انا مانيش خدام معاك بال l'auto، راني خدام معاك بالشهر. Ça fait 2 mois راك تعطيني بال acompte، صبرت عليك، كان عندي loyer تجرجرت كنت ما فيها والو. بصح خويا شوف كي دير. يا محمد انا راني مداير فيك مزية، راني نخدم فيك انت راك برايا بلا كوارت وراني مريسكي معاك. تما راك داير فيا مزية. هيا ما كاش مشكل، غادي يجي نهار وين نتلاقوا، حسبي الله انا ما ياكل فيك. بالقضية بكيتك شحال من كوشمار جاز عليا غير انتي عطيتك في قلبي يا تنكية زيد وجيبوا البوليسية غربة مرة الدار بلغتي في الدار ما جاش كيما مني تقبلوني غير لي صوبي ويشي لافي كل في قلبي غرافي سواك بوست ترافيك ماما نعيا ونولي بيك. صاحبي شكاين ديما مانيش قادر والله ماني مالك شو عندك صاحبي؟ عندي شيبانيه عندها opération، دابست مع ال patron تاعي ما خلصنيش، راني في حاله لا يرثى عنها خويا. يا ربي والله العظيم خويا ضيقت عليا. علاش حاجة راني هنا صاحبي ما كاش مشكل. خصني حسبه كبيرة انت الله يحفظك خويا، بارك الله فيك، كثر خيرك عليها نعاونك بها. الله يحفظك قادر، بارك الله فيك صاحبي. هذه شوف كي نديروا على ربي وصايدعي معايا ربي وصايد. ان شاء الله تسلك تسلك صاحبي، رانا هنا خويا ما كاش كاع مشكل. راك تشوف رانا نحرقوا بها خويا. ضرتني هاد الغربة، ضرتني بزاف. احسن العون خويا، الله يحسن العون. المهم صاحبي انا راه عندي واحد المكتوب صاحبي في الدار مع نعاونك به يا خويا. الله يحفظك قادر، والله ما نسالك خير خويا، الله يحفظك بارك الله فيك صاحبي. صاي صاحبي عشوه نتلاقوا ان شاء الله خويا، ان شاء الله والله صحيح خويا، الله يسهل صاحبي، حبه حبه. والله. Cola ta mère. Astique, et je te paye un bonnet de plus en plastique. Reviens me faire el jefe quand tu auras la théorie et la pratique. Tu chauffes tard, je m'allie pour 200 les deux t'es faut la Libye. Airbnb, 30 avant midi, c'est le père une star du R&B. Je t'aime bien mais tant pis. Oui يا بابلو، ça va صاحبي؟ لاباس؟ الحمد لله خويا، ربي يحفظك. راني خدام صاحبي، راني عند واحد ال client، هذا وين بديت من على نص ساعة ولا كمل، على مكان والو. اي صاي خويا، كي كمل نعيط لك. صح دوكس خويا، الله يعاونك خويا، من بعد ان شاء الله. هي صح هاي. Mais il est au téléphone. Attends, parce qu'il va te le dire. انا مع صحابي علاه؟ ما كان والو. لا ما كان والو، من تجي تعرف. صح هاي صح. Ouais. Voilà, je truc urgent, frère. Voilà, s'il te plaît. Tu vas où? Je t'appelle, je t'appelle. Mais tu vas où? بابلو صاحبي، الله يرحمك ربي خويا. راه غير خير خويا. عاودي صاحبي، الوالدة راهي مريضه، زاد هذاك ال patron ما خلصنيش. والله لا حسيت بك صاحبي، كي درت معاك قبيلة عرفتك بلي مرض صغير. شي بانيه ça va شوية مسكينه. les opérations خويا 15000 اورو، انا من نجيبها في حياتي ولا شديت 15000 اورو هنا في فرنسا. 15000 صاحبي بزاف. ها شو ولا فيه شي بانيه صاحبي تاعك، غادي proposer واحد l'affaire تجيب لنا اكثر صاحبي. ايوا صاي، وهاد l'affaire تجيب لي هاد الحسبة. صدق صاحبي تجيب لنا اكثر من 15000 اورو. ايوا راني معاك خويا انا. صاي خويا. والله. شو ولا كاين حاجة صاحبي؟ شاول اخويا، انا جيت عندك باش نعاونك في وجهك في الشيبانيه تاعك صاحبي، ماشي باش ندمرك. غادي راني معاك خويا، مالك بصح قول شاول هاد l'affaire. نهضروا عليها من بعد اخويا. مالك ما كان والو خويا، تخلع فيا. عيط لما؟ عيط لها البارح على مالها اما؟ عندها opération خويا. يا ربي ماشي وقت تخمام خويا، نزيرو روحنا. ايوا كيفاش كاين الحل دروك؟ الحل اللي غندبرو دراهم. دراهم؟ ماشي problème، نتسلفو ندبرو نشوفو كي نديرو. تحوش تفهم، انا غادي ندير affaire مع واحد صاحبي. تاعش affaire، تاعش affaire. تحوش تفهم. ايا راني معاك انا، راك خويا كبير، راني معاك في affaire في زوج. وراه problème، انا راني معاك خويا، ميمتنا هادي راني معاك انا. اسمع لي، غادي دير تروح معايا، تتبعني كيما نقول لك، راك تسمح فيا؟ صايب. هموم الدنيا وين الزوني فيك. الوالدة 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 ندير المحال وغير بها نرضيك. الوالدة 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 هموم الدنيا وما ينسوني فيك. الوالدة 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 ندير المحال غير باش نرضيك. نلوزو شوية. يا خويا ماشي وقت téléphone numéro، انا نهضر. دوكس فهمهم l'affaire باش يفهموا. شاشة غادي l'affaire ça fait 3 mois راني نخدم عليها، والسيد ماشي ساهل. غادي يكون قدامكم السيد ما غاديش يعطيكم خويا، خاصنا نكونوا عند روحنا خويا. وسيد دروكي غادي ندخلو. كاين ميرو والدوكس غادي يديروا هذيك traceur الدوكس على باله. صاي صاحبي. صاي ان شاء الله. وهاد الشيء لو كان تشكي بينا ما تشكيش بينا صاحبي، هادي انا مانيش نخمم في المراة تشكي بيا كيما نخمم في السيد. السيد vrai قبيح و vrai ما غاديش يعطيكم. وهذا شي يكون هاد السيد. السيد راه يقول لك escroc ولا ما يزعقش، غادي نغلطوا غلطه نخلصوها كاع. نيشان خويا اللي قلنا صبر. صاي صاحبي، خاصنا نكونوا عند كلمتنا. c'est bon صاحبي، vamos فاهم شاشة على الله الشرعي. على الله. خليني راني بلاني سواقي دور دروك الحاس. هوا هوا ده بنت السلطان موالفة. هوا هوا لا لقرا عمرو لا شفا. هوا هوا سقسيتو قال لي نشفا. هوا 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 هوا. الوالدة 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 حموم الدنيا وين الزولي فيك. الوالدة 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 ندير المحال وغير بها الرقيق. الوالدة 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 هموم الدنيا وما ينسوني فيك. الوالدة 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 ندير المحال باش. C'est tout ce que j'ai pu avoir en 48 heures. Si vous travaillez avec moi, les accessoires sont offerts. Abdel, ouais, pas moi. C'est bon Abdel? Ouais, tranquille. Et après, éventuellement, les accessoires, je les offre. Ah merci frérot. C'est bon? Merci. Tu auras ça 24 heures chez toi, c'est bon? Ouais. Livraison? Ouais, t'inquiète pas. Merci frérot. C'est bon? Tranquille frérot, il y a tout là. T'inquiète pas, je compte pas avec les amis. Merci frérot. Allez, merci le son. À tout à l'heure. Merci. واه صاحبي اسمح لي ما رفدتش عليك خويا، راه عندي صوالح نقضيهم، نكمل نعيط لك صاي خويا. خرجت صاحبي. وين راهي بلاصة exacte؟ راهي في بالما. شحال بعيدة منه؟ بعيدة على 3 كيلو كاع. اي قلع قلع نعيط لميرو. صاي صاحبي. صاي خويا. Qu'est-ce qui se passe, monsieur? Qu'est-ce qui se passe, monsieur? T'inquiète, viens me renseigner, t'inquiète. Écoute-moi. Qu'est-ce que tu veux? Écoute-moi, je vais te renseigner pour ton père. Pense à ta fille, Mélissa. Qu'est-ce qu'elle a, Mélissa? Mais rien. Ma sœur, écoute-moi, j'ai un petit renseignement. Ton patron sera à quelle heure? Je sais pas, je sais pas. هضري معايا اختي، تخافي على بنتك. Oui. Dis-moi, pense à ta fille. Je sais pas. Dis-moi, quelle heure il sort? À 18h. وين بلاصة عند دارها toujours? Mais toujours, je sais pas, ما على باليش. Dis-moi, pense à ta fille. Écoute-moi, je rigole pas avec toi. Écoute, c'est tout le temps la même chose. Il D'accord, c'est bon, c'est bon. Vas-y, vas-y. Mes clés, mon téléphone. C'est pas possible. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. C'est bon, je l'ai. Prends le téléphone et les clés, prends le téléphone. Prends le téléphone. Sors, sors. Prends ton téléphone. Vas-y, prends le téléphone. Arrête. Arrête. C'est bon, vas-y. Vas-y, reste à place, reste à place. Reste lourde. طاو بزاف، وين راهم هادو، وين راهم؟ عيط له حمك، عيط له. هادو كيجوا عبد قال لي ما تعيطش. déjà مالا جو. واش l'équipe؟ Ça va شوية؟ L'équipe. امال صاحبي. يا ولوزي تستعرف صاحبي. وين درتها ميرو؟ درتها مليح حطيتها. اي مليحة. يا درا تستعرف صاحبي شفناها. اشرب صحتكم مليح. قلت لك باللي فيها دراهم. لوزي بخير. ما زعقش انا يا صاحبي. تستعرف. لوزي بخير. حطكم الشرا صاي. بابلو. مال هذا صاحبي؟ على باليش خويا. صاي ششرة. هاي من على كان جور ما تعيط لي ما والو، نتلاقوا بلاصة فلانيه. هيا لحظة، حبه حبه عليكم شنو؟ والو اطلع اطلع. شحال صعيبة وحداني موسوس كاره كاع الناس، سحور الغرباني بلاني لاني باكي في البياص، شكون اللي يفهم كلامي حاسي كاس لي مور الكاس، خليني راني طوالي سواقي دور دروك الناس. مالك؟ ماما تفرحت قاعد ساكت. طيح تليفوني. شالو؟ ما تقوليش طيحنا وين درنا l'affaire. انا وين على بالي، ما على باليش.